حرقت. المنطقة حرقت وكلها انتهت. سقطت سقطت سقطت. كركر سقطت ما سقطت صبنا. سقطت ما سقطت صبنا. عين الدكاكين دي، عين الدكاكين دي، والله نحرق اي حاجة ذات. عين الدكاكين دي النقطة، عين النقطة، النقطة ذاتها لقت حقها بتاعت المشتركة، لأن المشتركة ناس خاينين ذاتها، قاعدين مع الناس هنا ما ينفعوا معانا نهائي ذاته. المشتركة لو دايرة تعدل بالصح، لا ما تقيف مع فلاتة أبدا، تقيف مع المواطن فقط. أن احنا مواطنين، فلاتة ديل مواطنين لكن ما في بلدهم. عين الطواحين دي. وعند حق واحد بيقول دايرين راعي عمك محمد علي التجاني. هاي. ديل ما حقاتي دايرين راعي عمك محمد علي. الطاحونة دي تابعة لإدريسة. دايرين راعي محمد علي. راعي بتاع راعي حق أخونا محمد علي التجاني. الله يخليك. هاي عين السوق، عين البوابير، عين دكان الزنكي، عين الوقود. ما فضل فيها وقود ولا بابور ولا اي حاجه، ولا وقود ولا كيس صاعود. عين السوق ولا القهوة اللي انا شربتها فوق جبل بهبهان. دي ما قهوة نوره، ما بعرفها انا، لكن القهوة دي حقت نوره. لكن يا سلام حليلك يا نوره. نوره افاده دول لكن نورة، نورة ما جرت. يا سلام، هاك صور كده. نورة ما جرت يا اخي، نورة جرت، نورة. نوره فزت. نورة فزت. هاي. ان شاء الله أني منطقتنا بنستلمها بكل ارتياح. ايوه. ما نعم. بنعتدي في زول. أي. حقنا وبس. بس. نحن نتعاشى حقنا وبس. أيوة. حدودنا دار التعاشى. okay. ما بنزعل زول ولا بنزعل مشتركة. ده نحن الصح. والمشتركه تقيف المشتركة في الصح. بس. تجي حكومة السودان تقيف بالصح. بس. نحن دي حدودنا، دارين حقنا، ما دارين اي فلات يعوج يتاطر لنا هنا. واي زول، اي زول خلاف فلات، اي زول ثاني داير التعاشى، هو التعاشى موجود. هاي خمسة حقهم مناطق دي بنستلمه. كلها حقتنا. الكركر ده ما يساوي معانا ولا اي حاجه، لان اخوته دي اخوها ما بتسوي في ولا بتكحل في عيوننا ذاتها. الله اكبر، نحن الله نتعاشى. اكبر وعينينا.